مرحبا بك بمدينة المكنين، نجل بالقاسم الشاعر بالقاسم عبد اللطيف. اليوم تكريم للشاعر اش تتسلموا انت من طرف جمعية مهرجان جديرة بالمكنين في دورته 27. كيفاش ترى التكريم هذايا مع تعزينا الحارة لعائلتكم في فقدان السيد الشاعر بالقاسم عبد اللطيف؟ الله يرحمه. الله يرحمه. ونشكر الهيئة المديرة الكل، على راسهم سي شكري اللي هو صديق الوالد في مقام والدي الله يرحمه، ومشكورين على اللفتة الكريمة. وهنا جينا باش نشاركوا في المهرجان، وإن شاء الله ربي يوفقهم وربي يكون معاهم، وإن شاء الله نشوفوه في مهرجان دولي يزيه من المغاربي، إن شاء الله يكون دولي. مهرجان المكنين، مهرجان جديرة المكنين يكون دولي، يحافظ على التراث، وهذا باش نرتقوا، خاطر لا تنسجم الشعوب إلا مع تراثها. وإن شاء الله ربي يوفقهم، وتكريم لفتة كريمة، ويرحم والديهم وربي يبارك لهم، وإن شاء الله نتلاقوا على خير. يعطيك الصحة.